برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الحمامي عن أبي طاهر عن الكشماني عن عبيد بن صباح من كتاب الروضة لأبي علي البغدادي المالكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ما شاء الله الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله الله الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ما شاء الله. ما شاء الله. الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله. لا إله إلا الله. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم
ما شاء الله ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله بسم الله الرحمن الذي يوسوس
أبي علي البغدادي على أبي الحسن الحمامي على أبي الطاهر على العثماني على أبي محمد وبيت بن الصلاح على حفص على عاصم رحمه الله تعالى. جزاكم الله خير.